سلام بنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. شوفوا، عاودت هذه الدخلة ثلاث خطرات باش تعرفوا باللي tellement عندي ياسر ما درتش فيديو، حكمني trac تاع الكاميرا. ان شاء الله تكونوا بخير. غيبت عليكم، عندكم حق انكم تقولوا لي وينك، وين رحتي، وتتغشوا عليا même. الله غالب، غاطسه مع القرايه. رمضان قتلني، صدقوني، من يبدا رمضان دركا وانا غير نقرا، même pas ما ارتحتش، même pas والله. كل يوم déjà دركا اي 3 تاع العشية نفيلمي لكم فيديو، نمونتاها ونحطها، donc حنروح directement ندوش ونرقد parce que راني ميته بالعيا. غدوه عندي un micro-interro، باش تعرفوا اختكم الله غالب. Alors on commence مع بعضنا ب les achats تاع هاد الشهر ولا تاع الايامات هادو. Bon، اول حاجة والناس اللي تبعني في الانستغرام وعم بالها coup de cœur، دوك ان شاء الله نعمل لكم mes tops favoris هادوما تاع les peaux، تاع peau sèche، ومن بعد نديركم peau grasse. ودوك نشوفوا هذا le démaquillant، le lait de toilette douceur، يدير 70,000 ولا 75,000. هذا peau sèche et sensible، هايل البنات. الا راكم تحوسوا على حاجة de qualité وتقعد لي la peau تاعكم hydratée، ما تنشفش et tout، هاوليكم هذا excellent، جربوه على ضمانتي. نعدو مع بعضنا لحاجة واحدة اخرى. Bon، جبت هاد le Venus 3 en 1 parce que خلاص لي هاد الفينوس تاع كيراتين. قلت لكم هذاك ثانا produit favori، mais كي ما لقيتش قلت معليش نشري هذا en attendant حتى نلقى الاخر. واش شريت ثانا؟ دوك نقول لكم. Voilà، شريت les nouveautés هادو تاع فينوس. Bon، سمعنا عليهم برشا، اول مرة نواكب العصر، نشري حاجة مازال الناس تهضر عليها. هبلوني بالحس تاع les voitures اللي طالعه هابطة. قلت لكم شريت هذا tropical، فهمتش بيه، ما حبش يتقفل. Voilà، قلت لكم شريت هذا tropical وهذا اليكزير ولا je sais pas، مباليش باسمهم. المهم ها هما وين، واحد في ال vert وواحد هذا. واش لقيت؟ Bon، ال prix تاعهم entre 25,000 و 30,000. اليوم بعدا راح نجربو ونقول لكم عجبني ولا ما عجبنيش. Bon، هذوما نفس الحكاية تاع Victoria's Secret. Bon، قلشي روحك يا مدام، والله ما حتى تشري عليك Victoria's Secret تاع 300,000 ها و 30,000، وقال لك فينوس، شيخي روحك. Alors شوفوا، شريت lingettes صغيره. قولوا لي كي خلصت القراية شريتها؟ Non، دركا وين تكثر الروايح وتكثر الحاجات اللي ما نحملهاش انا في ال bus et tout، ساعات تلبسي ballerines هاو صباط، كي خمج تبقي تلبسي دركا الحوايج البيض، صبابط البيض ولا les stensiles et tout، donc لازمك lingette تكون صغيره. اكيد ما يعديش صيف بلا ما ورد. شريت هاد الماورد سابرينا اسمو. Bon، هو يجي هكا فاش اي bon، فاش باش يروح كمدام ما ورد. لا نحبو انا parce que la peau تاعي انا صايمه دخلت لي الريحة الفم. واش كنت حنقول لكم؟ قلت لكم ملاحة للناس اللي عندهم peau sèche. وعلاه؟ كي تعودي في الدار مثلا وما كيش خارجه ولا، à chaque fois كي تشوفها على 12 ساعتين فشفشي على الاقل مرتين في النهار هكا، باش تقعد ديما la peau تاعك فيها حاجة ميها، فيها الماء، يعني ما تشيحش. هذه حاجة مهمة خاصة في شهر رمضان، مادام ماناش نشربوا برشا ماء. هذا يجير 10,000، واللي عجبني فيه انه فيه هذا ال vaporisateur. وش شريت اخر؟ شريت dentifrice هذا تاع المسواك، كاين تاع القرنفل وكاين لي normal. انا جبت normal خاطر طعمة القرنفل ما نحملهاش. وشريت تاني les brosses à dents، جبت deux brosses à dents، وحده فانا نحب هاد les brosses à dents اللي يجو مقفولين، sinon شريت وحده normale. جبت brosses à dents. Coup de cœur، coup de cœur تاع الصيف تاع هاد العام. À chaque fois كل صيف نكتشف déo تنسيني في déo اخرى. هاد Sanex، كاينه بنات لي في الانستغرام قالوا لي بكدا، قلت لهم 45,000. يا ناس ماهيش 45، اني نخلط ساعات كي نشري برشا حاجات ما نفيقش بال prix. هذه راهي تجي 70,000. Déodorant طلعت شانها، نقول لكم علاه، parce que مقطوعه، خاصة هذه ال bleu، الناس كلها راهي دوموندي فيها. Top، هذه top top. En plus هي sortie معايا هذه. الا تحوسوا على حاجة ما تعرقوا toute la journée، هذيكم excellente هذه. واش شريت اخر؟ شريت un rouge à lèvres تاع مودا، هاي ليكم la couleur juste magnifique، هاي ليكم، دوك نسواتشيها لكم هنا باش تشوفوها. Voilà. عليكم la couleur. هو محطوط super mat mais ماشو super mat اللي ينشف les lèvres et tout، بالعكس يخليه لكم hydraté et tout. هذا le numéro تاعو 111. هذا شريتو 55,000. ها هي وين donc شريت هذه مقلبه مودا édition. ها هي وين مكتوبة super mat. لقيت هذوك ال rose اللي جايين في ال gold mais ما لقيتش فيهم les couleurs، mais عجبوني الحوايج تاع مودا. راح نرجع نشري منهم، نشري un blush، نشري la palette تاع tous les jours هذيك هايلة دير 95,000 mais juste magnifique. روحوا الحوايج تاع العيد. شريت هاد les boucles، قولوا لي واش رايكم، نعتولهم في الانستغرام. سمو هكا نفوكسي لكم باش ما زعما تبان. قلت لكم البنات نعتها لهم في الانستغرام وعجبهم. هذو ما يجوا فيهم ثلاثه، يجوا هادو وهادو ويجي هذوما طوال. انا شريتهم عجل زعما هذو طوال، حبيت نلبسهم في العيد، mais كي شفت فيهم هذوما عجبوني نلبسهم pour tous les jours. مع العلم اني ما نعرفش نلبس، ماشي ما نعرفش نلبس les boucles، ما نعرفش نحمل les boucles في وذني، الله غالب عادة يولوا يوجعوني ما نقدرش نرقد، donc نلبسهم غير في الصباح ونحيهم في الليل. هاو كيف يجوا من تالي، طلعوا قدا هادو 25,000. ودوك نعطي لكم l'astuce ان شاء الله في الانستغرام، donc روحوا شوفوا الانستغرام تاعي بيوتي رانيا 63. دوك نعطي لكم كيفاش نعملوا ليهم، الطريقة اللي نعملوها لهم باش ما يحولوش، خاطر هادوما اللي يجوا كيما هكا يكحلوا ثم jamais يقيسهم الماء ولا يكحلوا. دوك نعطي لكم كيف هادوما، قلت لكم 25,000. نعدوا مع بعضنا دركا الحوايج العيد. كلكم حابين تعرفوا la robe اللي شريتها العيد. bon jamais لبست غوب، اول مرة راح ندخل نشوف واش كاين هنا. ليو إيه نسيت، قبل ما نروحوا للعيد وش لازمنا قبل العيد؟ شطلف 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 شطلف، عرفوها، لازم عملية النظافة الكلية. دوك نوريكم هذه خلاص راهي فضت، استعملتها دايما ربي. donc شريت هاد la cire، مني اكتشفت هذه la cire سائلة، هذه liquide mais ماهيش chaude، معناها تحطها في ماء سخون برك وتعملها تقعد زي كيكا ما تجمدش. كي تحطها هي طرية ولا مش كيف سائله ما تجمدش، تقعد كيما راهي. لازم تحطي لها هذيك الورقة يطف وانت. هذه تجي 15,000، كاين اللي يبيعوها 12,000، mais دركا كي نقصت والناس بدات تشراها هم يبيعوا فيها ب 15,000. شريت ميم وشريت مباليش هي طفله تاع الحانوت تما قالت لي تجي هذه naturelle وتجي هذه، انا كنت نستعمل هذه وهي قالت لي تجي هذه naturelle، mais صح هذه ملاحة. donc ها هما كاين زوز البنات اللي مربيه بعض القردة، donc تقدر تتخلص منها بهذا الشيء. donc هذه ها شوفوا كيف تجي، هذه au miel، ها هو هذه تاع هذه، mais الاخرى لا، الاخرى حاجة واحدة اخرى. هذوك لا غير استعملتها، sinon كنت نوريها لكم في الانستغرام نعتها لكم. مازالت هذه جديده. واش نعمل directement كي نجي قبل ما ندوش نحطها في ماء سخون وخلاص، من بعد نستعملها. يجوا معاها les bandes تاعها. مع بعضنا la robe تاعي تاع العيد. bon هاي ليكم راهي مركزه شوية لا غير مازال ما حددتهاش، مني جبتها وهي مطيشه. bon هاي ليكم شوفوا عجبتني parce que شوفوا ال motif اللي فيها، donc ما كان تزيدي تروحي تخيطي و je sais pas quoi. ها كذا هو le style اللي نحبو. خيرتها في ال bleu وخالتي شرت في ال vert. الا جت قبل العيد دوك نوري لكم حتى تاعها تهبل، نسيت ما صورتهاش قبل ما تروح، sinon انا جيت في ال bleu وهي دت في ال vert، mais je crois motif واحد اخر، كاين les motifs. هذه تجي 160,000 البنات. انا خذيت في ال taille 42، جاتني سوا سوا parce que هنا تجي شوفوا تجي justicière ومن بعد تولي évasée. bon حرت واش راح نشري معاها في رجلي. قلت لكم هذه شريت معاها، اصبر باش نوريكم les boucles، قلت نشري معاها هادو زعما نلبسهم في وذني وفي رجلي، je sais pas. فركت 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 ما لقيتش حاجة اللي تعجب، حاجة اللي تجي معاها. شريت واحدة اخرى دوك نوري لكم، mais بالك نرجعها. شريتها درك برك ولا شريتها اليوم، كنت نفركت واش راح نشري، دوك نوري لكم. هاي لكم البنات ال claquettes اللي شريتها. bon modèle قديم مش جديد، mais كيما لقيتش زعما قلت خلي نشريها. كيفاه تجي شوفوا هي ملاحة تما ال détails اللي فيها جاية هكا تاع عيد et tout. mais دوك نقول لكم انا مين، ها هي مين. كاين في ال marron وفي ال rose وفي ال bleu ciel، mais انا حبيت je casse un petit peu باش يخرجوا لي مع les boucles. donc كي نلبس les boucles ونلبس هذه وح نعمل un bandeau في شعري، ماشي هذوك اللي زي تاع Bershka اللي يتربطوا من فوق هذوك، يعني فركت عليهم عباليش وين نلقاهم، mais هذه عجبتني. كاين deux modèles، كاين اللي ما يجيش عالي اللي ما فيش هذوما normal، وكاين هذه، mais حبيت هذه زعما باش تبان تاع عيد. هذه تدير 130 الف بنات، mais المشكل وين وجعتني هنا تسمى كي تمشي هنا توجعتني، je sais pas، دوك نعاود نسياها، وكان وجعتني نرجعها ونجيب حاجة اخرى. الا جبت حاجة اخرى دوك نقول لكم. en tout cas البنات اللي يحبوا هاد le modèle راهو يدير 130 الف. حاجة واحدة اخرى البنات تاع سوق هراس، donc عندكم un code promo تاع 10% عند عامر اللي شريت من عنده هاد ال claquettes. donc هذه شريتها بدراهمي، ماهيش sponsorisée، mais عجلكم نتوما. انا حكيت معاه، مازلنا في مرحلة التفاوض، mais normalement هذاك هو. قلت له مادام العيد، بمناسبة العيد هاد السمانه الاخرى تاع رمضان، حابين نعملوا لكم un code promo. donc عبالي حيجيب برشا حاجات جديده، donc يجيب les claquettes جدد ان شاء الله اللي نزيد نفيلمي لكم، mais عندكم apparemment un code promo، donc نحاول نزيد معها شويه. هي 10%، نبدو ب 10%، ما باليش الى نشوفوا الى 13% ولا 15% ولا 20%، pourquoi pas. انا ماذا بيا 50% باش ما تخلصوش بزاف. sinon نقول لكم هذه هي la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. سمحوا لي على الغياب، ما تنسوش الى عجبكم الفيديو ديروا j'aime وتخلوا لي les commentaires شابين اللي توحشت نقراهم، وتابعوني في الانستغرام، راني ثما نعت لكم زعما واش نطيب، ولا الا راني في la fac ومغبونه نقول لكم واش راه مقلقني. هذا ما كان. صحة رمضانكم مرة واحدة أخرى، وعواشر إن شاء الله مقبولة. نتلاقوا إن شاء الله، نتلاقوا قبل العيد وعد، لأني راح نعملكم المكياج تاع العيد، أكيد لازم نعملكم مكياج تاع العيد. وكاينة فكرة إن شاء الله راح نعود نعمل لكم des looks في عيني، دوك نعمل لكم zoom ان شاء الله العينين، نعت لكم بشوية، مرة طرف منا مرة طرف منا، درك رايحة للعين حتى نبان complet وقيلا نبان خير. واش رايكم؟ والله ما ماشي على حاجة، كاين بزاف يقولوا لي بنات وعلاه ما تبانيش. رانيا انا في الولاية اللي نسكن فيها شوية محافظة، و en plus de ça مش محافظة يعني شوية معقدين، donc capable يعملوا لك مشاكل normal، على هذيك كاينه شوية صعوبات. هيا خلاص طولت بالهضره parce que توحشتكم، نقول لكم bisous، صحة فطوركم.